السلام عليكم. اهلا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة من قناة ريحة خبيز امي. النهاردة حبايبي هعمل معاكم طريقة الباتون ساليه، من اجمل المخبوزات او المقرمشات او المعجنات الجميلة جدا الراقية. طبعا هي اصلها يعني فرنسي. الباتون ساليه ده معنى كلمة العصا المالح او المملح باللغة الفرنسية، يعني اصل الوصفة من المخبوزات الفرنسية، لكن احنا بقى هنعملها بنفس الطريقة ونفس الجودة ونفس يعني الجمال كله بالطريقة المصرية. هنشوف مع بعض مكونات الوصفة ايه. طريقة الباتون ساليه بكل سهولة بإذن الله هتبقى معاكي معتمدة جدا وناجحة، وهتستغني ان انت تشتريه من بره خالص. هبدأ بنص كيلو من الدقيق، وهحتاج معاه معلقة صغيرة من الخميرة الفورية. طبعا الباتون ساليه ما يفضلش ان احنا نضيف له خميره كتير، لان احنا اولا كميه الدقيق قليله، وهو من المعجنات اللي احنا مش عايزينها ترتفع او تخمر بطريقه كبيره. ومعلقه خميره فوريه، ومعلقه صغيره طبعا، ومعلقه من الكمون المطحون، وربع معلقه من السكر، وربع معلقه من الملح. هنزل عليهم بكوبايه الا ربع او 180 جرام يعني من الزبدة زي ما انتم شايفين كده. الزبدة دي انا مش مخلياها بدرجة حرارة المكان، انا لسه مطلعاها من التلاجة، يعني لا هي جامدة ولا هي بدرجة حرارة المكان. انا عايزة العجينة تبقى باردة معايا، زي اكننا بنعمل مثلا يعني من المخبوزات اللي هي بتحتاج زي توريق. مش بتحتاج الزبدة تكون سايحة او دافية يعني، او بدرجة حرارة المكان. عايزين القوام بتاع العجينة يكون زي حبات الرمل كده. الزبدة مع الدقيق لحد ما نيجي نعجنها بنص كوباية من المية الدافية. تخيلوا بقى مقدار نص كيلو دقيق هياخد معايا نص كوباية من المية الدافية، وممكن نقسمها النص كوباية يعني ربع مية وربع حليب. لكن بصراحة انا ما كانش متوفر معايا حليب فضفت مية دافية، مفيش اي مشكلة. ليه؟ لان احنا لسه هنضيف 2 عدد بيضة كاملين في العجينة بتاعة الباتون ساليه زي ما انتم شايفين كده. عايزه اقول لكم ان انا ضفت عليها نقطه بسيطه من الخل عشان بس تمنع الزفاره شويه. قلت لكم دي طبعا على الطريقه المصريه، بس بصراحه هي دي الطريقه الفرنسيه. بالشكل ده يا حبايبي. هعجن الاول الدقيق بالزبده بالبيض لحد ما اشوف قوام العجينه، لان انا طبعا نوع الدقيق يبقى ليه انواع مختلفه. فاحنا نشوف المكونات الاول السايله بعيد عن الميه او الحليب، وبعد كده نضيف الميه. هتاخد نص كوبايه، تاخد كوبايه الا ربع حسب نوع الدقيق اللي معاكي. وده قوام العجينه حبايبي. زي ما انتم شايفين عجينه مقطعه، يعني هي طريه وناعمه وكل حاجه، بس لسه مقطعه، لان الزبده زي ما انتوا قلت لكم كده ان هي لسه طالعه من التلاجة. مجرد بس ما جهزت المكونات اخدت درجه حراره بسيطه من المكان، لكن هي كانت لسه محافظه على درجه البروده اللي فيها. وزي ما انتم شايفين مجرد بس كده ان انا افرد بقى، ويعني زي ما بيقولوا اطوق في العجينة، اعجنها كويس بالشكل ده. هتنعم معايا وهتبقى عجينة ناعمة جدا وسهلة التشكيل في وقت بسيط خالص. فأهم حاجة العجن كويس لمدة مثلا 10 دقايق 8 دقايق، نعجن كويس لحد ما تدينا زي ما احنا شايفين كده ما شاء الله. عملت معايا عرق لان لسه الزبدة يعني درجة البرودة اللي كانت فيها ما فقدتهاش. فطبعا احنا عارفين ان الزبدة جزء نسبة من الدهون ونسبة من الحليب، فلحد ما تعمل توزع الخواص بتاعتها في العجينة تبتدي تعمل معايا عرق كويس. وادي العجينه بقت ناعمه معايا زي بالشكل ده. هبتدي كده بقى اسيبها تخمر معايا لمده ربع ساعه تلت ساعه، ما بتاخدش يعني وقت كتير في الخمر عشان احنا مش عايزينها ترتفع معانا. وبعد كده هنبتدي بقى نقطع ونشكلها. شايفين العلامه دي كده ان هي خمرت. زي ما قلت لكم ان هي ما بتعلاش معايا في الخمر.
معايا قالب وهدهنه كده زبدة، ولو عندك ورق زبدة متوفر مفيش مشكلة. انا جودة الالومنيا اللي انا بشتغل بيها كويسة وبدهن عليها زبدة، فبتبقى معايا كويسة في التسوية. هبتدي اقطع كده قطع صغيرة في الاول يعني. هبتدي اقطع لحد ما اريح العجينة في بداية التشكيل. يعني هاخد جزء جزء، هبتدي بقى ايه يعني زي ما بنقول كده نبرمه، نفتله، دي بلغة الافران، ان يعني نخليه شكل اسطواني كده ونقطعه، نفرد العجينة او نشكل العجينة اللي انتوا تحبوا تقولوا عليه. لكن المصطلح العلمي بتاع الافران او المخبوزين الخبازين يعني اسمه او بيقولوا احنا بنفتل العجينة، خصوصا يعني للبقسماط بالذات او الباتون ساليه او اي حاجة فيها يعني ايه بيعملوا العجينة بالشكل ده. ده كده اسمه تفتيل. ماشي يا حبايبي، بالشكل ده هعمل كده كمية كويسة عشان ما اسيبش العجينة تخمر مني كتير. انا كده هسيبها تستريح وابتدي باول واحدة ابتديت فيها. هبتدي بقى افردها وافضل اعمل كده، افتلها يعني، زي ما طريقة الغزل يعني، فاهمة؟ بتبرموا العجينة كده لغاية ما بتدي شكل طولي معاكي. طبعا الحجم بقى اللي على قد القالب اللي عندك او الصاج او الحاجة اللي انت بتشتغلي فيها. تاني حاجة انا هقول لكم طريقة سهلة جدا جدا لطريقة تشكيل الباتون ساليه. احنا ممكن نقطع كده بره القالب او الصينية اللي هنشتغل فيها، وممكن نعمل بطول القالب اللي معانا او الصاج اللي معانا، وبعد كده نقطع في القالب نفسه. هوريكم يعني الطريقة دي والطريقة التانية. انا في الاول كده طبعا يعني انا كده لسه ما شكلتش، ده انا كده بفرد في العجينة عشان ما تقطعش مني. وانا كده ابتديت باول واحدة مجرد بس دقيقتين بسيبها، بتلاقيها فردت معاكي على طول اهو. انا كده هقدمها بطول الصاج، وبعد كده هقطع في الصاج نفسه او القالب اللي انا بشتغل فيه. هنعمل كده حبايبي بطول القالب. حبايبي بالشكل ده، وهنبتدي بعد كده نقطع الاطراف عشان يدينا شكل الباتون ساليه زي الافران بالظبط. طبعا ده بيبقى شغل على قدنا احنا ستات بيوت، يعني على قد ما كان المطبخ بتاعنا او الادوات اللي معانا. لكن في الافران طبعا بيعملوا يعني بشكل طولي كبير جدا، يعني ممكن يكون مترين 3 ويفضل يقطع يقطع لحد ما بيديه الشكل المظبوط. انا عملت كده، دي طريقة بنعمل بطول القالب زي ما قلت لكم او الصاج اللي انت بتشتغلي فيه، ونبتدي نقطع الاطراف الاول نسويها كلها بسوى واحد، كلها مقاس واحد. وبعد كده نقطعها بقى حسب ما انت عايزه، تسيبيها بطولها زي ما هي، يعني ممكن تسيبوها كده زي البقسماط مثلا بحجم طويل شويه او حاجه براحتكم. بس انا برضو بقدمها لكم بنفس الشكل اللي بيتقدم في اي مكان. طبعا طريقة الباتون ساليه ديت مش شرط تعمليه بالكمون بس، ممكن تعمليه بحبة البركة، بالزعتر، بالسكر، اي مكون او اي عشب انت تحبيه ممكن تعمليه بيه. وطبعا اللي لو انت عايزة تعمليه مثلا اللي بالسكر بنقلل، ما بنرشش الملح طبعا، بنرش بدل الملح سكر. معايا بقى دلوقتي زي ما انتم شايفين كده خلاص خلصت تشكيل. ما شاء الله زي ما انتم شايفين كلهم متساويين. اهم حاجة العجينة ما كشتش مني عشان مرتاحة كويس ومتفتلة كويس ومتقطعة كويس، والمقادير بأمانة مظبوطة جدا جدا. هتدعولي بإذن الله لو جربتوها، يعني وصفة من أجمل الوصفات. عايزة أقول لكم أنا ممكن الوصفة مجرد ما أخلصها وتستوي معايا بتختفي من البيت عندي، يعني ما بتقعدش، يعني ما بتكملش ساعة، هي في وقتها على طول وبنخلص، اكنها زي حاجة كده تسلية. بألف هنا طبعا عليهم وعليكم ان شاء الله لما تجربوا الوصفة. وزي ما انتوا شفتوا كده انا جبت صفار من البيضة وبتحط عليها شوية كمون ناعم او مطحون يعني، او نقطة من الخل عشان ما تديكيش زفارة في العجينة. وبعد كده بندهن كده يعني بشكل كويس وش العجينة طبعا عشان هو
التشكيل بتاعه رفيع جدا، فنحاول ان احنا نوزع صفار البيضة على العجينة كويس، هيدينا لمعة جميلة في التقديم. وهندهنه كويس، وطبعا في الوقت ده بنكون مجهزين الفرن درجة حرارة متوسطة. دلوقتي انا هرش بقى الكمون، ده كمون حصى او حبيبات زي ما هو سليم يعني، وهعمل جزء بالكمون وجزء سادة زي ما بتقدم بره بالظبط. عايزة تعملي بقى حبة بركة، زعتر، اي حاجة، سكر، زي ما قلت لكم كده. في الوقت ده قلت لكم بقول يعني ان احنا نشغل الفرن قبل في وقت التشكيل ياخد درجة حرارة متوسطة، وهندخلها على الرف اللي في الوسط درجة حرارة 150 160، ما نزودش عن كده عشان العجينة ما تشدش مننا، تتحمص مننا زيادة عن اللزوم. مثلا هتلاقوها قوصت معاكم، يعني هتلاقوا الشكل اللي احنا عايزينه متساوي الجميل دوت، هتلاقوه بقى ايه بقى اشكال راحة يمين وشمال. فيعني نحافظ على شكله الجميل دوت ومتناسق كده زي ما بتباع في المخبوزات او في الافران، يعني زي ما احنا عارفين، يعني حاجة ما شاء الله اللهم بارك. جربوا الطريقة بإذن الله هتبقى جميلة معاكم، وهتدعولي وتدعوا لأمي بالرحمة. ربنا يجازيكم كل خير. وبعد كده حبايبي نشوف بقى كده، نفكر في وصفة جديدة تاني ونقابل بعض، وأشكركم على وجودكم معايا في الفيديو. أتمنى ان انتوا تتبسطوا من الطريقة، وأكون قدرت أوصلها لكم بطريقة سهلة وبسيطة. وبكده نكون خلصنا طريقة الباتون ساليه بأسهل طريقة، وطريقة معتمدة وناجحة معاك إن شاء الله. بألف هنا عليكم وعلينا وعلى كل اللي هاكل منها. أشوفكم في فيديو جديد بإذن الله، والسلام عليكم.